لما الواحد يوصل ل18 سنة المفروض يقدر ياخد قرارات لنفسه. أنا لما بقيت 17 سنة سافرت وبعدت عنهم. أنت كنت ولد، لكن أنا كانوا قلقانين عليا ليغتصبني عسكري إنجليزي. مش كانت البلد كلها مغتصبة؟ بالأغلبية المطلقة تيران وصنافير سعوديتان. البرلمان المصري أقر نقل تبعية الجزيرتين في البحر الأحمر إلى المملكة العربية السعودية، فيما يدعم البعض هذه الخطوة مستندين إلى وثائق. وقفنا لمدة سنة سوداء كارثية بائسة في وجه تنظيم إرهابي حكم البلاد في شخص رئيس جمهورية وقتها اسمه محمد مرسي لمدة عام. يقول لك أبصر في كم 100 خريطة بتقول إن تيران وصنافير سعودية، أما ما قدمتوهاش ليه في المحكمة؟ نوح، صباح الخير. صباح النور يا مريم. على فين يا استاذ؟ محل حلويات الحايز شارع 12. هجيب حاجة، استنى معايا نكمل مع بعض. طيب نتفق ولا عدت؟ انت عايز ايه؟ مش انت عارف طبعا البنزين غالي وسما بنزين غالي، يعني ما بنتفق يعني مفيش عداد. ماشي مش مشكلة. بعد اذنك علبه ميلت اصفر 30. ماليش عندك شمعه عليها رقم 30؟ حلوه وجديده، دي اول مره اسمع عن القصه دي يا عم. ايش الكلام ده؟ شكرا. اسمك كريم ايه؟ سالم. اطلع المقابر يا عم سالم. حاضر يا باشا، تحت امرك يا باشا. انا مش عارف ايه اللي بيحصل لينا ده كل يوم، عمالين يودونا شمال ويمين لحد ما خلاص الواحد ما بقاش ليه ملامح.
ده حتى انا سمعت النهارده في الراديو زياده اسعار جديده تاني. خلاص الواحد خلاص مش عارف يعمل ايه. صلى على النبي يا عم سالم وصلنا بالسلامه. عليك الصلاه والسلام. حاضر يا باشا. تعيش وتفتكر يا استاذ. اسمي نوح يا عم سالم. تعيش وتفتكر يا نوح. ان شاء الله احنا نروح على فين؟ في كم محل حلويات كده في وسط البلد هنعدي عليه. احنا جبنا التورته خلاص. لا لا الشمعة عليها رقم 30. 30؟ ولا قول لي يا باشا هو ايه حوار 30 ده؟ عيد ميلاد 30. عيد ميلادك؟ وفي حد بيعمل عيد ميلاده النهارده 30؟ يوم 30؟ اليوم ده الوحيد اللي كنت ببقى فيه أسعد إنسان، وهو اليوم اللي عرفت فيه معنى الحب، ونفس اليوم اللي ماتت فيه أجمل مشاعر عشتها. عشان كده بحاول أحتفل بيه لوحدي، يمكن ما انتهيش. لا مؤاخذة يا ابني، أنا ما قصدتش إن أنا أضايقك، بس أكيد أهلك مبسوطين. لان انت لسه فاكرهم. تعيش وتفتكر. اللي شفته اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا عمري. اصحى نوح احنا وصلنا. احنا وصلنا. المهم الشمعة. المهم الشمعة. خلي بالك. كل سنة وانت طيب يا نوح. يلا اطفي الشمع واتمنى أمنية. نسيتي مفتاح يا نوح. كل سنة وانت طيب. انت طيب يا عم سالم.